Bonsoir، واش راكم؟ توحشتوني ياك؟ حنا راه عندنا واحد البرد يقتل يقتل يقتل، الحفحافي والزفزافي والسميقري وسموه كيما بغيتو. راه عندنا داك البرد السم يقتل، السم طاك كي داير واحد البرد مش نقولكم. منا ومنا يصب الثلج وحنا تلحقنا غير ديك البروده، داك البرد اللي يدخل في العظم. يا ما خيتي انا ما نحكي لكمش، رانا مثلوجين، رانا متلمدين، ورانا هكا كاتلنا البرد. ايا ويزيد الواحد ما يقدر لا يشري لا l'auto لا تليفون شباب لا غير سكتو سكتو سكتو. ان شاء الله ان شاء الله بربي نشرو. دوك عادا كي راه ولا في خاطري واحد ال sac تاع Hermès و Louis Vuitton غير من 800 mille حتى ل 2 مليون، فهمتوا؟ انا مانيش كاع كيما فازو قالت لك ال sac تاعها يدير 3 مليار، sac يدير 3 مليار. هذه جزائرية ساكنة في الغربة، ديك اللي تقول لهم فرمج والفرماجو. بصحتها على كل حال، ربي يزيدها. اللي خدم وشقى وعطاه ربي والله غير بصحته ربي يزيدو. هذاك انا نقول لكم خدموا سيداتي سادتي، surtout surtout عندكم الموهبة تهضروا غاية في السوشيال ميديا، ما تراطوش. هذه نصيحة من عندي قسما بالله، نصيحة عز. خاطر علاه؟ في السوشيال ميديا الا حكمت لك والله غير تولي المليار تدخلوا في النهار. باش يكون على بالكم باللي 100 مليون و200 مليون ما دراهم، ما هيش دراهم، ما هيش شهرية عند الناس. الناس القافزة 100 مليون و200 مليون راهي عندهم صرف، يكون على بالكم. ايا احنا نرجعوا لزوج دورو تاعنا تاع الاورو، نحكوا عليها شوية اللي راهي تهبط. وني شفت وحده في الفيديو ما يبغوهاش الجزائريين، معارضة ساكنة وقيله في الامريكان، قالت لهم باللي الدينار مع ال début تاع 2026 في 2026 يولي يسوى صفر، يصرالنا كيما لبنان بعيد الشر. سقموا رواحكم. الا نسقموا رواحنا نعاودو نرفدو الدينار، الا كي يهبط الاورو نفرحو ماشي نزعفو، فهمتوا؟ المهم الاورو راه بدا شوية يهبط، ما هبطش حاجة كبيرة ولا، بصح تحرك نحو الى الاسفل كما يقول. 100 اورو اليوم في ال square راهم يشرو فيها 2,730,000 حتى 2,760,000. كيبيعوها يبيعوها 2,780,000. وكاين وين اللي هاكا عندهم ديك العنجهية راهم شادين في 2,800,000، راهم يبيعوا فيها 2,800,000. وكما نقول لكم دائما راه كاين فرصة تاع اللي في الحدود ولا الناس اللي راحت دارت l'échange وجات، تقدروا تشرو عليها ب2,600,000. 100 دولار راهم يبيعوها 2,380,000 ويشروها 2,360,000 حتى لبالك 50، 2,350,000. 100 pound راهم يبيعوها 3,100,000 حتى 3,090,000 ويشروها 3,060,000 حتى 3,070,000. هذه هي الأسعار لنهار اليوم في ال square. أسعار العملات الصعبة مقابل الدينار الجزائري. نتمناو الدينار تاعنا يزيد يتحسن. ما تشوفوش حالتي ولا غير كيتني البرد. هيا ما تنساوش التفاعل. je vous aime très fort كيما نقول لكم دائما، ونحبكم مليار، 2 مليار، 3 مليار قد ال prix تاع ال sac فازو. هيا والله يغنينا من عنده، الله يغنينا يا رب، يقولوا امين. انا راني باغية نشري غير gilet col rayé، هذا مكان gilet col rayé يا اخي ماشي بزاف عليا والله، غادي نتعب ونشقى. قولوا امين، نتمناو ليه الخير. هيا bye bye، تهلاو في رواحكم، bisous.